ده تاني فيديو من سلسلة فيديوهات رمضان. هنعمل مع بعض أفكار سهلة وبسيطة. قبل ما نبدأ ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة علشان نوصل ل1000 مشترك مع بعض بإذن الله. يلا بينا نشوف أول فكرة. أول حاجة أنا قصيت قطعة فوم مقاسها 10 سنتي في 14 سنتي. هقلب بقى الفوم على ظهره وهحدد من تحت كده 3.5 سنتي وهعمل خط. بعد كده بقى هحط نقطة في نص الفوم كده وهوصل الأحرف بالنقطة بالشكل ده. انا عدتلكوا عليها تاني بالقلم الجاف علشان تكون واضحة اكتر ليكوا. بعد كده بقى هقص المثلثين اللي في الجنب دول. هناخد بقى الجزء اللي احنا عملناه ده وهنحطه على الفوم وهنحدد بيه وهنقصه على طول بدل ما نعمل المقاسات كل مرة. وهنعمل كده بقى في باقي الكمية اللي احنا عايزينها. الخطوة التانية بقى هقص الحروف. انا طبعت حروف كلمة رمضان كريم. هناخد مثلا حرف الكي ده وهفرغه بالمقص. وهجيب قطعة فوم وهحط الحرف على ظهر الفوم، بس انا هقلب الحرف عشان لما احدده واقصه يطلع مظبوط. وكده شكل الحرف بعد ما فرغته بقى شكله جميل جدا اكنه جاهز. هنحطه بقى على الفوم الاحمر بالشكل ده بقى شكله مبهج قوي وجميل. انا عملت باقي الحروف بنفس الطريقة دي. هبدأ بقى ألزق الحروف على الفوم الأحمر. هحط الحرف في نص الفوم كده وهلزق باقي الحروف بنفس الطريقة دي. ممكن تستخدموا ورق كانسون أو ورق لوح بدل الفوم، استخدموا أي حاجة متوفرة هتنفع. أهم حاجة يكون الألوان متناسقة مع بعضها. كده خلاص بعد ما لزقت الحروف كلها حبيت بقى ارتبهم واوريكم شكلهم بعد ما خلصوا. الخطوة اللي بعد كده بقى انا جبت شريط ستان ابيض وهلزق عليه الزينة. ممكن تستخدموا اي نوع خيط لو انتوا مش حابين الستان. انا هحط الزينة على الستان بالشكل ده بس وانا بلزقهم انا سبت 2 سنتي بين كل حرف والتاني. وبس كده هي خلصت وبقت بالجمال ده. جربوها بالالوان اللي تحبوها وقولولي ايه رأيكم. الفكرة دي سهلة وسريعة لديكور رمضان، مش هتاخد معاكوا وقت خالص. أول حاجة أنا قصيت دايرة من الكرتون وقصيت دايرة كمان من قماش الخيامية أكبر من مقاس الدايرة شوية. هبدأ بقى ألزق القماش بالشمع. بعد كده هقلبها الناحية التانية وهقص زوايد القماش شرايط كده عشان تسهل عليا اللزق. وهكمل لزق كده بنفس الطريقة. كده خلاص بعد ما خلصتها انا جبت قطعة من قماش الجوخ ورسمت عليها دايرة وهفرغها بالشكل ده. بعد ما فرغت الدايرة هلزقها في النص كده هنا. ممكن تعملوا الدايرة دي بفوم، انا استخدمت الجوخ علشان ما كانش متوفر فوم فاستخدموا اي حاجة متوفرة عندكم.
بعد كده أنا قصيت كلمة رمضان كريم بالفوم. طريقتها إيه؟ أنا طبعت الكلمة وبعد كده فرغتها وحطيتها على الفوم وقصيتها بالشكل ده. هرتب الكلمة على الدايرة كده وبعدها هلزقها بالشمع. بعد ما لزقتهم بقى قصيت نجوم صغيرة وهلال وهحطهم بالشكل ده هنا كده، زينه حسب ما تحبوا. هي كده خلاص خلصت، بس أنا حبيت أكمل تزيين وكان عندي شريط الفرنش ده فهلزقه على الحرف بالشكل ده. وبس كده هي خلاص خلصت. ممكن تعملوا لها عليقة وممكن تسيبوها كده، هي خفيفة أصلا عشان من الكرتون، فممكن تلزقوها بدبل فيس على الحيط. ما تنسوش بقى تجربوها وتقولولي ايه رأيكم. الفكرة دي سهلة قوي وجميلة، ده أسهل مفرش حرفيا احنا هنعمله. أول حاجة أنا قصيت الدايرة دي من قماش الخيامية. ممكن تكبروا الدايرة شوية حسب ما انتوا حابين المفرش يكون حجمه قد ايه. بعد كده أنا جبت شريط الفرنش الذهبي ده وهبدأ ألزقه على حروف الدايرة كلها. وهكمل لزق بنفس الطريقة اللي انتوا شايفينها لحد ما نخلص الدايرة كلها. وبس كده خلاص بعد ما لزقناه عملنا أجمل وأسهل مفرش للسفرة. سهل جدا، جربوه وقولولي ايه رأيكم. لو وصلتوا لحد هنا من الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكوا كل جديد هعمله بإذن الله. وكل سنة وانتم طيبين وبخير يا رب. رمضان كريم عليكم جميعا.